Oh shit. Here we go again. كما سمعتم مؤخرا برشا صحف وسياسيين بدأوا يداولوا في خبر تلقيح الكورونا، وخاصة بداية التسويق للتلقيح هذايا من أكبر الشركات الصيدلية الأمريكية فايزر ولا فايزر كما تحبوا انتم. ومن بعد الخبر هذا سيدي خويا ريت برشا تعاليق وبرشا مقالات في مواقع إلكترونية على الآثار الجانبية وكيفاش تولي إنسان متحول وعينيك باش تطيح وباش تموت والجو هذاك الكل. في الفيديو هذا باش نعاود نستدعى صديقتي صبرا زراع اللي خدمنا مع بعضنا قبل على موضوع الكورونا وبدايه الجائحه، وباش نحاولوا نجاوبوا على اسئلتكم اللي طرحتهم في الانستغرام نتاعي خرمولوجي تي ان والانستغرام نتاع صبرا زراع. كالعاده باش نخلي لك المجال باش تقدم روحك وتدلنا بالباك بلس 11 نتاعك. دونك فازي. عسلامة، أنا صبرا زراع، دكتورة في الصيدلة، مختصة في الصحة العالمية، ونعمل في PhD في University of Washington في اقتصاد الصحة. نايس. يلا سيدي، قبل ما نبداو الفيديو هذا ما تنساش تشترك في القناه وتنزل على النقوز اللي بحذاه. كان عجبتك الحلقه وفادتك ما تنساش الدعم بالشير اللايكس والكومنتس. واخيرا كل المصادر نتاع كلامنا باش تلقاها موجوده في صندوق الوصف. ونحب نسطر على الحكايه، كان صارت اي تغييرات من بعد الفيديو هذا تفكروا اللي تاريخ تصوير الحلقه هذه هو 12 ديسمبر 2020. السؤال رقم 1، كيف تتم صناعه التلقيح وكيف يعمل؟ اللقاح هو من اكثر الاختراعات الصيدليه اللي طورت حياه الانسان. باختصار شديد اللقاح هو بمثابه الفوسكه او أداة الغش لجهاز المناعة متاعك. لسوء الحظ رغم التركيبة المعقدة والجميلة لجسم الإنسان إلا أنه مازال يطلع في الحاجات هذه ولازم تدخل أجنبي. مثلا وحده ما ينجمش يدافع على روحه قدام العديد من الأمراض كيف الإنفلونزا، الكورونا أو فيروس نقص المناعة وغيره. لذلك لازم نشوفوا كيفاش نعلموه أنه يقاتل ويبات يحارب الفيروسات هذه. بيت نحارب. اللي يصير هو انه الجهاز المناعه نتاعك يقتل فيروس معين، ياخذ عليه معلومات ويولي يعرف كيفاش يتصرف معاه، ويصنع جيوش نتاع خلايا كيف كريات بيضاء والمضادات الحيويه وغيره، ويبدا يحرر في الاراضي المحتله اللي في جسمك. اما ما دام الجهاز المناعه نتاعك في بعض الاحيان ما يعرفش شنو يعمل، يجي هون الانسان اما يعاون الجهاز المناعه نتاعك بالدويات والا يعلم الجهاز المناعه نتاعك بواسطه اللقاح. الفيروس كما تعرفوا متكون من حمض نووي وغلاف بروتيني في معظم الاحيان اللي باش يكون كمفتاح للخلايا نتاع جسمك. نخليكم تشوفوا اكثر تفاسير مع الحلقه الاولى نتاع الكورونا اللي باش نعملوه كيف في اطار التبسيط باش نفكوا الغلاف البروتيني ونضعفوا الفيروس نتاعنا والا نقتلوه ونزرقوا هالفيروس المضاعف هذا في جسم الانسان باش ينجم جهاز المناعه نتاعك يتغلب عليه ويقتله، وهكاكا يتعلم التركيبه نتاعو ويصنع الاسطول الحربي ويحارب كهزيم الرعد. صحيح باش تظهر لكم الحكايه سهله وتقولوا لي ايش بيه ما يشدوش كل الفيروسات ويفركوها ويصنعوا منها اللقاحات؟ سؤال ذكي، اما في حقيقه الامر معقد شويه، خاطر الفيروسات صنقوروا شويه في مخه، فما اللي يصير لهم طفره جينيه، فما اللي يقلب الفيستا وكل مره يبدل الغلاف البروتيني نتاعو، وفما اللي حتى كي يفركوه ولا نقتلوه جهاز المناعه نتاعك ما ينجمش يتغلب عليه. ولذلك مثلا في اطار الكورونا التجأنا الى تكنولوجيا جديده تو تحكي لنا عليها الدكتوره صبرا. الى يومنا هذا عنا زوز تلقيح كملوا الكلينيكال ترايلز نتاعهم واثبتوا الفعاليه نتاعهم اللي هما الفاكسينز نتاع فايزر وبايو انتك والفاكسين نتاع موديرنا. الفاكسين نتاع فايزر الفعاليه نتاعو كانت 95% والفاكسين نتاع موديرنا 94.1%. والفاكسين هذوما اثنين يستعملوا التكنيك اللي هي اسمها mRNA. شنو هي التكنيك نتاع mRNA؟ التكنيك نتاع mRNA هذه تاخذ جزء صغير من الفيروس نتاع كوفيد 19 اللي هو بالعربي الحمض النووي الريبوزي الناقل. اصعب من الباك الكلمه. شو معناتها الكلام الصعيب هذا؟ الفاكسين هذا باش يدخل في وسط الخلية نتاعنا وباش يعلمها كيفاش تصنع بروتين اللي هي اسمها سبايك بروتين. السبايك بروتين هذه موجودة على الغلاف نتاع سارس كوف 2، ولذا كيف البدن نتاعنا باش يصنع سبايك بروتين هذه باش يصير تنشيط لجهاز المناعة نتاعنا وباش يصنع زوز انواع من الجيوش. الجيش الاولاني هما الاجسام المضادة ولا نسميهم انتي بوديز، وخلايا اسمهم تي سيلز. هكاكا كيف الواحد يجيه الفيروس البدن نتاعو يبدا حاضر. السؤال اللي بعده، قداش نستغرقوا من الوقت لتطوير اللقاح؟ اي سيدك بسيدك تطوير اللقاح عادة يكون في 10 سنين، اي 10 سنين في 5 مراحل. يعني اللي نعملوا فيه في الكورونا يتسمى حاجة من الإعجاز العلمي، وهذا قمة الإعجاز العلمي. الحاصل المرحلة الأولى تتسمى مرحلة التطوير، تقعد بين 2 و5 سنين وين نقعدوا نحاولوا نضعفوا في الفيروس هذا ونقتلوه ونشوفوا فماشي لقاح ممكن. المرحلة الثانية اللي هي الاختبارات القبل السريرية، تقعد حوالي عامين وتكون التجارب على أشخاص أو حيوانات معينة، ونستدعاكم مرة أخرى تشوفوا فيديو الجانب المظلم للعلوم. المرحلة الثالثة واللي هي الاختبارات السريرية اللي هي زادة فيها 3 مراحل. المرحلة الأولى في المرحلة الثالثة باش نعرفوا إذا كان اللقاح آمن وإلا لا، وتقعد حوالي عامين ونقعد نجربوا فيها على مجموعة صغيرة من الأشخاص. المرحلة الثانية باش نعرفوا فيها هل اللقاح يخدم جهاز المناعة متاعنا وإلا لا، وتقعد بين 2 إلى 3 سنوات ونعملوا فيها تجارب اللقاح الوهمي أو البلاسيبو. المرحلة الأخيرة في الاختبارات السريرية هي باش نثبتوا هل اللقاح يحمي حقيقة ضد الفيروس وإلا لا، وشنية هي الآثار الجانبية، وتقعد بين 2 و4 سنين. بعد تجي المرحلة الرابعة
7 واللي هي مراجعة اللوائح والموافقة عليها، وتقعد بين عام وعامين باش نوريو بدراسات هل اللقاح فعال وما فيش أضرار جانبية وخطيرة. وفي أغلب الأحيان ال FDA الأمريكية توافق على الشيء هذا. وأخيرا من بعد ال10 سنين في الأعمال هذه الشاقة الكل باش تصير عملية التصنيع والتسليم، معناتها 10 سنين باش نلقاو اللقاح ومن بعد نوليو نسوقوا فيه. كما قال لكم اسكندر، في العادة العلماء يعديوا سنين وسنين وهما يصنعوا في الفاكسينز، والمرة هذه في أقل من عام في فترة قياسية نجمنا يكون عنا فاكسين. أما نحب نفسر حاجة اللي حتى كان الفاكسين حضر في أقل من عام راهي ما هيش حاجة مزروبة ومبلفطة. التكنيك متاع mRNA هي تكنيك عندهم أعوام العلماء يخدموا فيها من قبل حتى ما نسمعوا بالكورونا. هما عبارة خذاو هالقالب هذا اللي هو حاضر وبدلوه باش يرجعوه مناسب للفيروس متاع الكوفيد 19. يعني أنت كأنك خذيت كرسي وبدلت فيه حاجات ورجعته إريكا نستعملها كل شيء في بنت ولد. هل تلقيح الكورونا عنده آثار جانبية؟ الحاجة الأولى هي الكلينيكال ترايلز قاعدين يصيروا في معايير صارمة وصارمة. إلى يومنا هذا الظواهر اللي شفناهم في الكلينيكال ترايلز اللي هما تقريبا 75,000 شخص ما بينات الكلينيكال ترايل تاع موديرنا والكلينيكال ترايل تاع فايزر، الآثار اللي ريناهم كلهم آثار عادية وريناها قبل مع تلقيح الآخرين. واصلا هما علامه على انه بدنك بدا يتفاعل مع التلقيح وبدا يصنع ويبني في المناعه نتاعو. الاثار الجانبيه هذه هي الاجهاد، وجيعه في الراس، وجيعه في العضلات، السخانه، وجيعه في اليد في موقع التلقيح. في ال 44,000 متطوع اللي شاركوا في الاختبارات السريريه صاروا 4 حالات نتاع بيلز بالسي اللي هو نوع من الشلل والضعف المؤقت في اليد اللي لقحوها، وصاروا 64 حاله نتاع ليمف ادينوباثي، تورم او تضخم في الغدد اللمفيه. والحالات هذوما كلهم براو. صاروا زاده حالتين نتاع انافيلاكتيك رياكشن خارج نطاق تجارب سريريه في انجلترا. كيف جاي يشوفوا عن شكون صاروا، او واحد فيهم كان عنده سيفير فود الرجي وواحد كان عنده دراج الرجي. وفي الوقت الحالي اللقاح هذا ما هوش منصوح للعباد اللي عندهم حساسيات. بالله باش نقصك صابره لحظه، بالنسبه للمقالات نتاع الصحف الالكترونيه باش تلقاو عبد مات من اللقاح نتاع فيروس الكورونا ولا شنو، راهو لازمنا نقعدوا مديده نتاع وقت باش نثبتوا هل الشخص هذاك مات ولا صارت له اثار جانبيه من اللقاح ولا هو من الاول عنده الاثار الجانبيه هذيك وحده. ولذلك ما تدخلوش في هستيريا دوما ما تقراوا العنوان نتاع المقال. ماذا بكم تثبتوا شنو موجود في المقال هذاك، ولا تشوفوا صحيفه علميه شنو قالت وما قالتش على الموضوع هذا. السؤال اللي بعده اللي تطرح لي في الانستغرام، هل يجب التخلص من القناع ونرجع نبوس البوس الملصوقه والجو هذاك الكل؟ انت ما عادش تبوس البوس الملصوقه اللي علموها لك هذاك تاع باهي خلينا نتفاهموا من توا. وصبر اقول معايا لا. اول حاجه لازم تعرفها وتكون متاكد انه صعيب برشا تكون من الاشخاص الاوائل اللي باش يتلقحوا باللقاح هذايا، خاطر حسب الاستراتيجيه العالميه اللي باش ياخذوا الدواء هذايا هما جماعه اللي عندهم امراض مزمنه، الجماعه اللي يخدموا في نشاطات حيويه، وعباد عندهم اهميه اكثر منك ومني. ومن بعدها يجيو الشبيبه انا وانت وصبره وكل كاين. اثنين، راهو فيروس الكورونا مش كي باش يسمع اللي فما لقاح باش يقول اي السلام عليكم ويولي مسالم ويفتح الستار. لا يا سيدي، يقع ديما فيروس معدي وديما فيه الخطوره. وقتاش نقضيو على الجائحه هذه؟ وقت نسبه العدوى تتقلص على الاخر ونوصلوا لنسب مئويه وين نجموا نسيطروا على العدوى هذيا. يعني بلغه اخرى كان الناس الكل ما تستعملش اللقاح ومش باش تعمل اساليب الوقايه والحمايه، فانه فما نسبه مئويه نتاع الخطوره تقعد ديما موجوده، واللقاح تولي تبلو وتشرب ماء. هذاك علاش الوقايه لازمها ديما تكون موجوده، الماسك نتاعك وغسلان يديك والجو هذاك الكل. وفي صوره ما اللقاح اصبح روتيني، ماذا بينا نستعملوه باش ما نطيحوش الاستراتيجيه هذيا. وقتاش باش يكون اللقاح هذا متوفر حول العالم؟ نهار 8 ديسمبر هو اول نهار خذا فيه شخص الفاكسين نتاع فايزر وبايو انتك خارج نطاق التجارب السريريه، والشخص هذا كان امراه عمرها 90 سنه في المملكه المتحده. يوم الجمعه 11 ديسمبر 2020 الاف دي اي اعطت اذن طوارئ للفاكسين نتاع فايزر بايو انتك باش يبداو يستعملوه في الولايات المتحده الامريكيه. فما 5 بلدان متقدمه باش ياخذوا اكثر من 80% من التلقيح الموجوده توا. ونستدعاكم تتفرجوا على الفيديو نتاع ياسر مشات على خاطر حكى في الموضوع وتعمق وحكي على وقتاش نجموا نستناو باش يجي اللقاح لتونس. السؤال اللي بعده، اذا تحور الفيروس AKA الطفره فكيف يمكننا التصدي اليه؟ باهي فما حاجتين وحسب ما قال موجود في جابان تايمز، فانه فيروس سارس كوف 2 ملي توجد وهو قاعد تصير له في طفرات جينيه على مستوى الغلاف البروتيني، ولكن لحسن الحظ ما زالت الطفره هذه ماهيش خطيره لدرجه ان ترد اللقاح غير فعال، يعني الامر مازال تحت السيطره. وكما قال الاخر الوضع ريلاكس خلاص.
اما شوفوا راهو كيما اي فيروس سيطرنا عليه تجم ليله ونهار تصير طفره جينيه تورينا الزنباع وين يتباع، والحاله هذه تولي وارده برشا كي الفيروس يتكاثر برشا. هذاك علاش كل ما نحدوا من العدوى في اقرب وقت ممكن ونقصوا من الانتشار نتاعو، احتمال الطفرات الجينيه المعقده تتقلص وتولي ما عادش موجوده. هل التلقيح مدى الحياه او مربوط بتذكير في مده معينه؟ التوا مازلنا ما نعرفوش المده اللي الانسان باش يقعد عنده مناعه تحميه من الفيروس. اللقاح نتاع فايزر يتمثل في جرعتين ما بيناتهم 21 يوم، واللقاح نتاع موديرنا كيف جرعتين اما ما بيناتهم 28 يوم. توا نوصلوا للسؤال اللي يستناو فيه متابعين نتاعنا. شنو هو السؤال؟ وانا باش نسالك صبرا، اسكو انت باش تعمل اللقاح هذايا والا لا؟ سؤال وجيه وفي بلاصتو. انا باش نعمل اللقاح، ولكن العدد نتاع الفاكسينز اللي باش يكون متواجد في الاول باش يكون محدود على الاخر. اما السي دي سي راهي توصي انه المرحله الاولويه تركز على زوج مجموعات، العباد اللي يخدموا في الرعايه الصحيه على خاطر عندهم امكانيه تعرض مباشر او غير مباشر للفيروس، والمقيمين والموظفين في ديار العجز. وفما عباد اخرين اللي هما ابجل مني ومنك عزيزي المشاهد ولا تتنقل حتى هي على الدحيح. هي كمل. اللي هما العباد اللي عمرهم اكثر من 65 سنه، والعباد اللي عندهم امراض مزمنه واللي نجموا يموتوا من فيروس الكورونا. ولكن وقت اللي باش يوصلوا يلقحوا في العباد اللي في عمري باش نكون مستعده باش ناخذه، على خاطر اللقاح هذا ما هو باش ينجح كان اذا 50 ولا 60% على الاقل من المجتمع يتلقحوا. وانت خرمولوجيا؟ الحقيقه نتاع ربي انا مش باش نعمل التلقيح لزوز اسباب. ما تتهوروش، السبب الاول هو قناعاتي الشخصيه، عمري ما نشري والا نستعمل حاجه في جيلي هالاول، ديما نستنى الجيل الثاني او الثالث باش نشري الحكايه هذيك، يعني توا صعيب نقنع روحي عكس ذلك. السبب الثاني هو نتصور مانيش انا من الاولويات العالم اللي لازم يتلقى التلقيح هذايا، نتصور فما عباد ابجل مني ومنك صبره زاده باش ياخذوا التلقيح هذايا، ولكن ممكن مستقبلا نولي نستعمل اللقاح هذايا في حالات قصوى ولا حالات طبيعيه. اما زاده نحب ناكد على نقطه واللي هي حريه التلقيح، انا ضد انه دوله او عمل يفرض على العباد التلقيح، كل حد حر انه يعمل في بدنه اللي يحب، يتحمل مسؤوليه اختياراته ويحافظ على حريته. هكا نوصلوا لاخر فيديو، نشكركم انكم كملتوا الفيديو معنا وحاولنا قدر المستطاع انه نختصروا في الاجابات، وان شاء الله تعمل فائده، ان شاء الله جاوبنا على اسئلتكم الكل. صبرا شنو تحب تقول المعجبين نتاعك في خرمولوجيا؟ ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، وكالعاده كان عندكم اكثر اسئله يجوا يسالوني في الانستغرام نتاعي. اي وانا ليه معناتها. يلا كالعاده نقول لكم ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك والنقوز اللي بحذاه. كان عجبتكم الفيديو هذا ما تنساش تدعم القناه بالشير اللايكس والكومنتس. نشوفكم الحلقه الجايه. بيس. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me.